السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بأحسن صحة وحال. وحشتوني، كل عام وانتم طيبين وبألف خير يا رب. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم طريقة لحمة الأفراح. هعملها معاكم بأحلى خلطة، ريحتها هتوصل لآخر الشارع. بس اهم حاجة قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا ما تنسوش تحطوا اللايك وتشتركوا في القناة وتشيروه مع صحابكم وحبايبكم عشان الكل يستفيد، وتحطوا لي كومنت حلو يفرحني ويسعدني. ربنا يفرحكم ويسعد قلبكم بكل اللي تتمنوه يا رب. عندنا هنا المكونات بتاعتنا. اول حاجة معايا كيلو من اللحمة، طبعا انت بتعملي الكمية اللي انت عايزاها. ده عندي كيلو من اللحمة مقطعاه بالشكل ده. طبعا احنا اللحمة بتاعت الافراح ما بتبقاش تخينة، بتبقى رفيعة بالسمك كده كده. طبعا هي اللحمة زي ما انتوا شايفين كده اهي متقطعة كده. هتلاقي فيها يعني فيها دهن وفيها يعني احمر، يعني زي ما تقولي ملبسة كده اهي. طبعا ده على حسب اللحمه اللي بتبقى موجوده عندك. لو طبعا كانت حمرا خالص يبقى افضل، بس هي دي اللي موجوده عندي. هي داخل فيها سمين واحمر، بس اهم حاجه تقطعيها مش تخينه، تقطعيها رفيعه زي ما انت شايفه كده. وعندي هنا الحاجات بقى اللي هحطها في الشوربه اللي هتعمل لي احلى طعم وريحه للشوربه وللحمه بتاعتي. هنا ده ورق لورا، واربع فصوص او خمس فصوص كبابه صيني، واربع او خمس فصوص حبهان، اربع او خمس فصوص من القرنفل، وعندي واحده كبيره ليموني، وعندي حته كده من القرفه، العيدان، والفلفل الاسمر. وجبت كمان البصلايه والطماطمايه بتاعتي عشان تبقى كل المكونات جاهزه معايا. بصلايه كده قشرتها وقطعتها نصين او اربع تربع زي ما انت عايزه، وطماطمايه برضو قطعتها نصين كده، وفصين توم مهروسين. نروح بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. انا هنا حاطه حله على النار سخنت كويس اهي، ودي الميه اللي انا هحطها على اللحمه. تبقي انت معلقه على الميه كده تسخن معاكي. اللي هتحطيها على اللحمه لازم تكون مغليه، على ما نشوح اللحمه تكون الميه غليت. انا هشوحها كده من غير سمنه ولا زيت ولا اي حاجه. بسم الله. طبعا اللحمه هي ما بتتغسلش، بس بديها يعني شطه بس تحت الميه مكان ايد الجزار. تبداي ترصيها كده بالشكل ده. او بصي التقطيع بتاعها عامل ازاي، تكون رفيعه مش تخينه. تقصيها كلها كده بالشكل ده اهو. بعد ما رصيتها كلها ابقى واقفه قدامها وابدا اقلب فيها، بس لما تبدا تاخد لون من تحت ابدا اقلب فيها لحد ما تاخد لون معايا. بصي بتبدا تنزل الميه بتاعتها بالشكل ده. تيجي تقلبيها ممكن تلاقيها لازقه معاكي من الاحراف، ما تقلقيش، سلكيلها بالراحه كده اهو. بتطلع معاكي عادي خالص عشان ما تقلقيش وتقولي ده هي كده لزقت. لا، هي ما لزقتش ولا حاجه اهي. اهي ما لزقتش ولا اي حاجه خالص. فانت تقلبي فيها كده وتسلكيلها بالراحه اهي، هتلاقيها اتقلبت معاكي بكل سهوله. وكده خلاص. بصوا اللحمه اتشوحت، خدت اللون الذهبي الجميل كده خلاص. هبدا انزل بالميه بتاعتي المغليه كده خلاص، غليت خالص اهي. اسمي الله بقى وابدا انزل بيها. بسم الله. كده انا نزلت خلاص بالميه. طبعا احنا مشوحينها يعني كل حاجه لازم، مش هتلاقي فيها ريم يطلع ولا اي حاجه. فهبدا انزل على طول بالبصل والطماطم، وانزل بفصين الثوم. طبعا الثوم برضو في الشوربه بتاعت اللحمه جميله جدا، بيضيع منها اي طعم زفاره فيها. وانزل بكل الحاجات اللي احنا قلنا عليها، الفلفل الاسمر مع الورق اللورا والحبهان والكبابه الصيني والقرنفل. وهسيب الملح، مش هحط طبعا الملح دلوقتي خالص الا لما تيجي تدخل في السوا. انا دلوقتي هغطي عليها وهنتابعها مع بعض. وبرده قبل ما اغطي عليها بصوا مفيش اي ريم ولا اي حاجه خالص اهو. اهو هي كده خلاص غليت. هوطي عليها النار وهنتابعها زي ما قلنا مع بعض.
وكده خلاص اللحمة بتاعتي دخلت في السوا. هبدأ بقى احط الملح بتاعها واسيبها لحد ما اسيب فيها حوالي ربع ساعة بس كده ناقص تسوية. فانا دلوقتي كده هحط الملح اهو، وهسيبها لحد ما تستوي زي ما قلنا. اشيلها يعني فاضل لها ربع ساعة كده وتستوي. كده نبص بقى مع بعض. اللحمة كده خلاص تعتبر هو ده السوا المطلوب اللي انا عايزاه. بصوا كده خلاص يعني استوت اهي. هسيب بقى الشويه الباقيين دول علشان ايه تاخد بقيه سواها في الفرن مع الخلطه الجميله اللي احنا هنعملها دلوقتي. ويلا بقى نجهز الخلطه اللي هتخلي لحمتك ريحتها تجيب لاخر الشارع. معايا هنا ده بصلتين متوسطين مبشورين، طماطمتين متوسطين مبشورين برضو، جزرايه صغيره مبشوره، قرن فلفل، عايزه تحطي حامي ماشي، تحطي بارد ماشي بس تقطعيه صغير، ومعايا هنا فصين من الثوم. وعندي البهارات بتاعتي اللي هتطعم لي الخلطه. هنا معايا الملح حسب الرغبه، ربع معلقه صغيره من الفلفل، نص معلقه من بهارات اللحمه، ربع معلقه من الكركم، يعني رشه كده من جوزة الطيب، ما تكتريش من جوزة الطيب. وعندي هنا ربع معلقه من الزعتر وربع معلقه من الروزماري. هنا انا جبت طاسه عندي حطيت فيها حاجه بسيطه كده من الزيت. هبدا انزل اول حاجه خالص معايا هنا بالبصل. بسم الله. اديله تشويحه بس كده. بعد ما شوحت البصل او دبل معايا كده هنزل بالفلفل عليه برضو اشوحه كده معاه شويه. انزل عليهم بفصين الثوم. طبعا عايزه اقول لكم الريحه طالعه ما شاء الله تحفه. انزل بالجزرايه المبشوره برضو. الريحه طالعه ما شاء الله جميله، لسه كمان ما حطيناش البهارات بتاعتنا والريحه طالعه ما شاء الله جميله جدا. وانزل معايا اخر حاجه بالطماطم. وبعد كده اجيب بقى البهارات بتاعتي كلها وانزل بيها. بسم الله. دي بقى الريحه فعلا ما شاء الله هتطلع لك لاخر الشارع. قلبيها بقى كويس كده وهنغطيها ونسيبها تتسبك مع بعض شويه. تعالوا بقى نبص عليها كده. كده خلاص هي يعتبر اتسبكت مع بعضها اهي. هنعمل ايه بقى؟ هنعمل ايه بعد كده؟ هنجيب كوبايه من الشوربه بتاعت اللحمه بتاعتنا كده. ما شاء الله الشوربه يعني شكلها حلو ازاي، ما شاء الله لا قوه الا بالله. انزل بيها كده واقلبهم واسيبهم يغلوا غلوه كده مع بعض. بصوا كده خلاص غليت اهي، خدت غلوه مع بعض. طبعا ظبطت الملح بتاعها تمام. اطفي عليها بقى. انا جبت صينيه عندي اهو، واللحمه بتاعتي طلعتها طبعا من الشوربه، وعندي الخليط بتاعنا الجميل اللي احنا عملناه مع بعض ده. هننزل بيه هنا كده شويه في الصينيه من تحت عشان هنحط عليها اللحمه كده بالشكل ده. وبعد كده هرص اللحمه بتاعتي كده بالشكل ده. ترصيها كلها كده. بعد ما رصيت اللحمه كده هنزل بقى بالصوص بتاعي او الخلطه بتاعتي دي برضو
على اللحمه كده. ولو لقيتي الخلطه بتاعتك كتير وزياده هتعملي ايه؟ هتستني لما تبرد خالص وتجيبي كيس من بتوع التلاجة وتحطيها فيه في الفريزر. تيجي تعملي مره تانية اللحمه بنفس الطريقه، تسلقيها كده وتطلعي الكيس من الفريزر يفك وتعمليه بنفس الطريقه. يعني انا دي كده كتير اهي، هشيل الباقي في التلاجة هينفعني مره تانية اعمل بيه، هيبقى سهل عليا جدا. اهي كده. جبت عندي ورقه فويل قطعتها بالشكل ده بقى، هغطيها. وطبعا الفرن انا مسخناه بقالي حوالي 10 دقايق من قبل ما ابدا. هقفلها كده كويس وادخلها ربع ساعه او تلت ساعه في الفرن. هتخرج واوريكم بقى شكلها النهائي. بس انتي تقفليها كده كويس قبل ما تدخليها الفرن اهو، تبقى متقفله كده بالشكل ده كويس جدا. هدخلها ربع ساعه او تلت ساعه زي ما قلت لكم، هوريكم شكلها النهائي. وبكده خلاص خلصنا اللحمه بتاعتنا النهارده، لحمه الافراح باحلى طعم وريحتها طالعه موصله لاخر الشارع. انا هنا كنت عامله جنبها رز بسمتي. الرز البسمتي انا كنت عاملاه قبل كده على القناه، هنزله لكم ان شاء الله في صندوق الوصف برده. وهنبص على اللحمه بتاعتنا، بصوا الشكل بتاعها ما شاء الله تحفه. انا خدت منها حطيتها على الرز، بصوا شكلها بقى. الصوص بتاعها ده انتي هتاكليه مع الرز تحفه خطير. هوريكي برده دلوقتي شكل اللحمه. بصي كده معايا، اللحمه مستويه وزي الزبده. بصي بصي عامله ازاي، بصي زي الزبده اهي. شفتيها شكلها عامل ازاي، وطعمها بقى وريحتها فظيعه. يا رب ان شاء الله الوصفه بتاعت النهارده تكون عجبتكم وتنفذوا الطريقه بتاعتي وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. وما تنسوش تدعموني باللايك وبالشير والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد. بشكركم يا حبايبي لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.